احنا عاملين العرس العكيل بده ينبسط، هذا منيته وكل حياته بده نو. بقول انا بدي فتح الله وبدي الشيشاني نو. وبده عرس وبده يتجوز، بده حنة وبده بدي اخذ مراضي. يعني هذا انا انتخيت له اني اعمل له احسن عرس. وتفضل يا اهل كلنسوي اللي حابب الجميع، مش بس كلنسوي، كل المنطقة كل البلاد الدول اللي حاب يشرفنا يتفضل يشوف. يعني مش يعني مش مسخرة، لا، يعني مش نفتشوا مسخرة الناس، هذا. يعني نفتشوا بسطوا بتسوى الدنيا كلها. بده ينبسط، هو مش بني ادم، بني ادم مناته انه يتحنى ويلبس بدله ويلزم. ان شاء الله. بدنا نقضي مراد، واللي بيشرفنا اهلا وسهلا، تفضلوا عندنا الجميع. اهلا وسهلا بالجميع، واللي بتبرع، واللي بتبرع اهلا وسهلا فيه. واللي بده يقدم لله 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 يتبرع، اما احنا مش طالبين شيء من الناس، بس إيه انه ينبسطوا، ينبسطوا. شو رايك بتكون ان شاء الله في لك عروس؟ عروس. كل بدك تحنك، شو بدك؟ انا بدي احنيك، انا بدي احنيك. يحنيك يا حبيبي. حكيم بدي احنيك، حكيم. حكيم، حكيم. انا بدي اجي عندك. انا بدي اجي عندك. عبد الله. عبد الله. طلع علي، طلع علي. طلع كلام، بدي اجي عندك على الموسيقى. انا اللي بدي اجي عندك. عبد الله. عبد الله متاني، اللي هو المطرب المشهور فتح الله متاني. اهلا وسهلا بالجميع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل سلامات حكيم. سلامات.